قسمت معاهدة تورديسيلاس أمريكا بين إسبانيا والبرتغال عام 1494، وفازت البرتغال بحقها في الحصول على الأراضي التي تعرف الآن بشرق البرازيل. وادعت البرتغال امتلاكها البرازيل في 22 أبريل عام 1500، عندما رسى قائد الأسطول البرتغالي بيدرو الفارزير كابرال على الشاطئ. أطلق البرتغاليين اسم أخشاب البرازيل على بعض الأشجار التي وجدوها، لأن أخشابها تتميز باللون الجمر المتوهج التي تسمى في اللغة البرتغالية برازا، لذا فاسم البرازيل مشتق من اسم تلك الأشجار. بدأ المستعمرون البرتغاليون في الاستقرار بالبرازيل خلال العقد الثالث من القرن السادس عشر الميلادي، وقامت معظم المستعمرات الناجحة في بداية الأمر في الشمال الشرقي وفي جنوب البرازيل. وسرعان ما أسس المستعمرون في الشمال الشرقي مزارع كبيرة لقصب السكر، وكان السكر البرازيلي يباع في أوروبا، وقاموا بتصدير جلود الماشية والقطن والتبغ. سخر المستعمرون السكان المحليون للعمل بالمزارع، وتعرضت أعداد كبيرة منهم للموت بسبب الأمراض الأوروبية، كما حارب العديد منهم البرتغاليون وقتلوا. ثم بدأ البرتغاليون في إحضار آلاف الأفارقة للبرازيل واستبدالهم بالهنود، ولكن لم يستمر استعباد بعض الأفارقة طويلا، وفروا هاربين في الأدغال وقاموا بتأسيس مملكة بلماريس، وكان هذا قرابة عام 1575. وكانت هناك حركة لتحرير العبيد من المستعمرين، واستمرت هذه المملكة لعشرات السنين، وكان قائدها الملك جانجا زومبا. ولكن البرتغاليون عرضوا عليه معاهدة مفادها أنهم سيملكون نفس حقوق البرتغاليين. وافق الملك، ولكن عارضه ابن أخته القائد زومبي وقاد ضده تمردا، وفي النهاية تم القضاء عليهم من قبل البرتغاليون، وهذا بفضل الكثرة العددية والأسلحة المتقدمة. وفي النهاية تم القبض على القائد زومبي بعدما دل على مكانه مساعده بعد تعذيبه، وكان زومبي مصابا بقدمه ولا يمكنه الحركة، ثم قطعت رأسه ومثل بجثته، حيث قال بعض المؤرخون البرتغاليون أن المسلمون سبقوهم إلى قارة أمريكا فارين من الاستبداد الأسباني ومحاكم التفتيش التي كانت تعذب المسلمين وإجبارهم لترك الإسلام ودخولهم المسيحية. وقيل أن الأفارقة كانوا يعلمون المستعمرون الزراعة والمباني، وبعضهم كان يعلمهم القراءة والكتابة. وبعد استمرار ثورات التحرر التي كانت دائما تبوء بالفشل، حصل العبيد على حريتهم فيما بعد في جميع أنحاء أمريكا. تم اكتشاف الماس والذهب، وقد جذبت هذه الاكتشافات آلاف البرتغاليين إلى الداخل وجلبت المزيد من الثروات، وكانت السفن تأخذ تلك الشحنات إلى البرتغال. اجتاحت فرنسا البرتغال عام 1807 لتأييدها لبريطانيا في الحرب التي وقعت بين الفرنسيين والبريطانيين، وكان الأمير جون حاكم البرتغال قد هرب مع عائلته إلى ريو دي جانيرو. وفي عام 1808 أصبحت ريو عاصمة الإمبراطورية البرتغالية. وفي عام 1815 حول الأمير البرازيل لتصبح مملكة، ثم عادت الملكية إلى البرتغال عام 1821، وترك جون ابنه بيدرو ليتولى حكم البرازيل. وأعلن بيدرو استقلال البرازيل في 7 سبتمبر عام 1822، وبعد بضع شهور تم تتويجه باسم الإمبراطور بيدرو الأول، ومنح البرازيل دستورا عام 1824. ولكن الإمبراطور حكم البرازيل بمنتهى القسوة، وبذلك انخفضت شعبيته، وخسرت البرازيل الحرب ضد الأرجنتين وتنازلت عن الأرض التي تعرف حاليا بدولة الأراكواي. وأرغم بيدرو على الاستقالة عام 1831، وتنازل عن العرش لابنه الذي كان يبلغ من العمر 5 سنوات تحت اسم بيدرو الثاني. في عام 1888 صدر قانون إلغاء العبودية في البرازيل، وتم تحرير نحو 750 ألف عبد،
وكان يعمل معظمهم بالمزارع. وقد أثار هذا العمل حفيظة ملاك العبيد ضد بيدرو، خاصة وأنه لم تدفع لهم تعويضات مقابل تحرير عبيدهم. أرغم ضباط الجيش البرازيلي ويساندهم ملاك المزارع بيدرو على التنازل عن العرش عام 1889. توفي بيدرو في باريس وأعيد جثمانه إلى البرازيل، وما زال البرازيليون يكرمون بيدرو الثاني كبطل وطني. أصبحت البرازيل جمهورية، وقد أقر الشعب دستورا عام 1891 على غرار الولايات المتحدة، وتم انتخاب الجنرال مانويل دا فونسيكا أول رئيس للبرازيل، وكان حكمه استبداديا كغيره من رؤساء البرازيل الأوائل. وسرعان ما تولى منصب الرئاسة زعماء سياسيون. 1964 هي بداية الحكم العسكري القمعي في البرازيل، عندما استولى الجيش على السلطة بشكل كامل. ولكن في الواقع تعود بداية الحقبة العسكرية إلى سنة 1930 عندما تولى الجنرال جوتوليو فاركاس الحكم، ومن بعده تعاقبت الحكومات العسكرية. تراجعت الديمقراطية والحرية، وانتشرت الاعتقالات والأزمات الاقتصادية والحروب الأهلية داخل البرازيل. انتخب جوسلونيو كوبوتشيك رئيسا للدولة، وشيد عاصمة جديدة هي برازيليا التي تبعد نحو 1000 كيلو متر عن الساحل الأطلسي. وكان كوبوتشيك يأمل أن تساعد المدينة الجديدة على تطوير المناطق الداخلية في البرازيل. وفي عام 1960 انتقلت الحكومة من ريو دي جانيرو إلى برازيليا. مرت البرازيل بأزمات اقتصادية، وتعاقب الرؤساء استطاع التغلب على هذه العقبات والتدهور الاقتصادي.